سؤال: هل فكرت ازاي تقدر تعمل الافكت ده اللي هو اسمه سبليت سكرين؟ عايز تتعلمه بنفسك؟ تعال انا في الفيديو ده هجاوب لك على اهم 3 اسئله اللي هتخليك محترف سبليت سكرين على كاب كات. طيب يا عزيزي المشاهد، ازاي بقى نقدر نخلي الافكت احترافي جدا؟ هو من خلال ان احنا نستعين بالترانزيشنز والفلاتر المناسبه عشان نخلي الافكت شكله حلو وشكله كويس ان الناس تتفرج عليه. فهمنا عزيزي المشاهد؟ دلوقتي على كاب كات ومعانا فيديوهين اهو هنعمل السبليت سكرين. هبتدي بالطريقه الاسهل وبعد كده هنتهي بالطريقه الاصعب، فافتح كاب كات ويلا بينا. دلوقتي ادي الفيديوهين اللي معانا، 2 واحد بيتمرن وواحد بيجري على التريد ميل. تمام، نشد عادي الفيديو زي ما احنا هنشد الفيديوهين. معلش البرنامج بس عندي بعافيه شويه. تمام، بعد كده هتقوم شادد التاني. حلو الكلام. دلوقتي انا عايز اعمل السبليت سكرين، فايه اللي انا المفروض اعمله؟ ان انا في الفيديو ده هحطه فوق الفيديو الاولاني وهخليه بنفس تقريبا نفس الوقت، يعني ما تخليهوش طبعا ازيد من التاني، خليهم الاثنين نفس زي بعض. تمام، عشان اشوف هيتعمل السبليت سكرين ازاي. لو انتوا فاكرين انا قلت على الابعاد والزوايا. تمام، انا هاجي هنا. تمام، هاجي عند الاوباسيتي وهقللها 50%. ليه بقلل الاوباسيتي 50%؟ عشان اشوف انا بالظبط السبليت سكرين هيبقى فين. هو مشدد الفيديو زي ما انتم شايفين كده على ناحيه الشمال. تمام، وده اشده ناحيه اليمين. خلاص، اهم حاجه بس اظبط الزوايا طبعا اللي انت عايزها، اللي انت شايفه مناسب اعمله على طول. انا ده عامه بالنسبه لي كويس جدا. تمام، بعد كده هرجع الاوباسيتي عادي 50%. بعد ما الفيديو جبته 100% اوباسيتي. تمام، هتيجي اللي جنب البيزك هتيجي ماسك. تمام، وهتضغط على الهوريزونتال. تمام، هيعمل لك الخط الجميل ده، هتلفه -90 درجه بالمنظر ده وهتجيبه في النص. احلى حاجه بقى في كات ان هو بيعمل لك البتاع في النص بالظبط، يعني هيجي كده عند حته ويكليك. طيب المهم انت هتظبط الخط ده في النص بالظبط. يعني مثلا هنا زي ما انت شايف كده هتلاقي كاب كات بيعمل لك كليكايه كده. دي احلى حاجه في كاب، هتلاقي اللي هي الخط اهو، شايفه عملت لك اهو خط كده وخط كده، معناها ان احنا في النص بالظبط. تمام، هل احنا خلصنا؟ لا طبعا ما خلصنا. هتقوم جاي ناحيه التكست. معلش بص يا جماعه انا هقفل الباب. طيب هنيجي ناحيه التكست. هقول لك دلوقتي احنا هنعمل ايه بالتكست. هقول لك على حركه لطيفه جدا. هتقوم شادد التكست تحت وهتعملها برضو نفس الساعه. تمام، بالمنظر ده كده. خلاص، وهتقوم ماسح الديفولت تكست ده وهتحط 2 داش اللي جنب البلس بالمنظر ده. هتحط يعني من 2 ل 3 مثلا، خليهم 4 مثلا 5، خليهم 5 بس. تمام، وهننزل تحت فين هنا يونيفورم سكيل. دي هفصلها. ليه هفصل اليونيفورم سكيل؟ ان انا بفصل الطول والعرض عن بعض. ليه؟ عشان العب فيها براحتي زي ما انت شايف. ممكن اتخنها، ممكن اطولها براحتي على مزاجي خالص يعني. تمام، فدلوقتي انا بس هتخنها شويه المنظر ده. طبعا كل حاجه انت براحتك، يعني عايز تخنها، عايز ان انت ترفعها، ده طبعا حاجه ترجع لك. تمام، وبعد كده هلفها ل90 وهجيبها ناحيه برضو الخط اللي احنا لسه عاملينه ده، وهغير اللون للون اللي انت بتحبه وانا هخليه اخضر. تمام، كده هنيجي نشوف اللي احنا عملناه هنلاقيه عامل كده اهو. طيب دي طبعا الطريقه البيزك جدا جدا في السبليت سكرين. تمام، خلينا ننتقل للطريقه الثانيه في السبليت سكرين. وافتح كاب كات ما تنساش، ويلا بينا على الطريقه الثانيه. طيب يا شباب، احنا دلوقتي معانا 3 فيديوهات اهم عايزين نعملهم سبليت سكرين، بس هم 3 فيديوهات مع بعض. هنعمل نفس القصه، هنشد الفيديو الاولاني، الفيديو الثاني فوق بعض، الفيديو الثالث برضه نفس القصه. تمام، اهم حاجه نخليهم نفس المساحه بالظبط، يعني ما يكونش واحد اطول من التاني او حاجه، خليهم كلهم شبه بعض. تمام، هنيجي عند اول واحد ده. خلاص،
هنيجي ناحيه السكيل وهنخليه 50%، هنصغره بس ب 50%. ده رقم واحد. ده رقم اتنين نفس القصه 50%. خلاص. رقم 3 برضه هنخليه 50% لدلوقتي، ونخليه ايه يعني على جنب. تمام. هنيجي عند اول واحد نحطه في الزاويه الشمال، ونيجي ده نحطه في الزاويه اليمين، نيجي عند اخر واحد ده. تمام. ده بقى هنكبره على الاخر. خلاص. ونحطه في الزاويه. طبعا انت ممكن ان انت تظبط الزوايا احسن مني، طبعا انا ده بهدف الشرح مش اكتر. تمام. بعد كده هنيجي خلصنا، لا طبعا ايه ما خلصناش، هنقوم جايين ناحيه التكست. تمام. وهنجيب التكست هنا فوق عشان نعمل البوردر اللي هو اللي هنا ده. هنمسح الديفولت تكست وهنحط اللي هو ايه اللي هي الشرطه. نحط مثلا من 4 ل 5 شرط كويس جدا. تمام. بعد كده هتقوم ايه منها ماينس 90 درجه او 90 درجه يعني براحتك، اهم حاجه تبقى طول. هننزل تحت، هنفصل اليونيفورم سكيل. بعد كده هنظبط الويدث. تمام. على كده. والهايت طبعا ايه تخنها شويه. طب هنا انا بس عايز اقرب ان انا مش شايف هنا بالظبط كده. خلاص. بعد كده هنغير اللون بتاعها للون اللي احنا حابينه. انا حابب ان انا ازرق. بعد كده طبعا ما تنساش ان انت تعمل نفس المساحه عشان ما تتسوحش. تمام. نعملها بتاع ونشوف بقى اللي احنا عملناه ده. تمام. نشوف اللي احنا عملناه ده هيطلع معاك بالمنظر الجميل ده. ايه رايك عزيزي المشاهد؟ السبليت سكرين ممكن تستخدمها في حاجات كتير جدا، يعني حلوه قوي يعني. طيب ننتقل للميثود رقم 3. طريقه رقم 3 دلوقتي احنا عندنا 4 فيديوهات. تمام. نفس طبعا كل الفيديوهات يا تعملها هوريزونتال يا تعملها فيرتيكال. تمام. فدلوقتي عندنا الهوريزونتال اللي هو عرضي، يعني الفيديوهات كلها عرضيه. دلوقتي هنجيب الفيديوهات كلها تايم لاين فوق بعض زي ما اتفقنا. تمام. وهنخليهم نفس المساحه كده بالمنظر ده، ونلوها نفس الابعاد. تمام. دلوقتي هعمل ايه؟ هاجي عند الفيديو اللي هو فوق خالص، هضغط عليه وهصغر الفيديو 50% وهجيبه في الجزء ده. تمام. هتلاقي طبعا كاب كاب تعمل لك خطين كده لونها ازرق، تعرف ان انت ايه ماشي في الابعاد الصحيحه يعني. دي احلى حاجه، انا بحب قوي الخاصيه دي في كاب كاب تعمل. تمام. وهاجي ناحيه الفيديو اللي تحتيه برضو هصغرها 50% وايه واحطها هنا. زي ما انت شايف كاب كاب عمل لي ايه المساحات مظبوطه. تمام. اجي هنا ناحيه الفيديو اللي بعديه نفس القصه 50% جيبها من ناحيتي. وهاجي عند الفيديو ده برضو 50%. تمام. وهاجي عند الربع الاخير. تمام. بعد كده هقوم جايبه عند التكست، هحط بوردر نضيفه كده نشيل خليها نفس المساحه برضو، امسح ديفولت تكست. تمام. واعمل 4 أو 5 شرط زي ما اتفقنا، اعملهم بالمنظر ده. تمام. الفهم 90 درجه. انزل تحت. تمام. الغي اليونيفورم سكيل عشان العب العب في الخط براحتي يعني. تمام. هتخن البتاع شويه. تمام. اقرب بس عشان مش شايف حاجه. كده هنا كده. خلاص. بعد كده ايه يا عزيزي المشاهد؟ بعد كده هجيب الويل اللي هو الطول يعني ايه واعمله طوله كده جميل زي الفل. تمام. ايه اغير في اللون بتاعه. انا المره دي هخليه مثلا لونه احمر او نجيتي. تمام. وهيطلع معانا الافكت بالمنظر ده كده. عملنا سبليت سكرين ب4 فيديوهات. ايه رايك يا عزيزي المشاهد؟ الافكت ده خلي بالك جميل جدا، ممكن تستخدمه في حاجات كتير جدا عندك في الكونتنت كريشن بتاعك. يعني انت ممكن تشرح بيه، ممكن مثلا تخلي الفيديو بتاعك فوق والشرح مثلا بتاعك تحت، ممكن تحط تكست او حاجه. طبعا في ناس كتير جدا بيستخدموها. ممكن تخش على اليوتيوب يعني وتتفرج على السبليت سكرين بشكل عام، فيها اشكال كتير جدا. ومعلش انا طولت عليك في الفيديو ده. طيب عزيزي المشاهد، وبهنا تنتهي الفقره بتاعنا اليوميه، اقصد الاسبوعيه. وبهنا عزيزي المشاهد يخلص الفيديو بتاعنا للاسف.
وما تنساش ان انت تعمل لايك واشتراك في القناة، وما تنساش ان انت تتابع الفيديو ده. برضو في حركات تانية في المونتاج ممكن تعملها على الفيديو بتاعك. ومع السلامة. صوت صفير البلبل